باميلا نبهان، منتابعه سوا. بطلب منكن غمضوا عيونكن، غمضوا عيونكن كلكن. تذكروا عصام، تذكروا عصام بأكثر لحظة ضحكتوا فيها معه. هونيك عصام بتلاقوه كل ما تشتاقوا له. حبيبي عصام، نام في سلام، بقول لك مع السلامة بأجمل ابتسامة، وهتفضل حبيبي وفي قلبي علامة. حبيبي عصام، نام في سلام. الله معك يا هوانا يا مفارقنا، حكم الهوى يا هوانا وتفارقنا. ويا أهل السهر يلي نطرونا، بكرة إذا ذكروا العشاق ضلوا تذكرونا، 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 ضلوا تذكرونا. عرفناه على الشاشة الكبيرة والصغيرة، تميز بضحكته وبالضحك اللي رسمها على وجه كل شخص عرفه. عمل بمجال المسرح، السينما والتلفزيون، أحب الحياة من كل قلبه فبادلته بحب الناس. واليوم عرفناه ملاك بالسما، فرحل عنا عن عمر 34 سنة باللحظة اللي خطف فيها الموت على غفلة روح الممثل الوسيم الموهوب المتواضع والشهم اللي دخل إلى منزل كل اللبنانيين، عصام بريدي، واللي ترك بصمة بقلب الجميع، بصمة ما ممكن إنها تختفي. أهم شيء إنه هلا نفسه بالسما، وأهم شيء إنه كل هالعالم اللي هون بتحبه موجودة لأنها بتحبه، لأنه كان هو ببسمته وبضحكته وبفرحته مش ما فيكي ما تحبيه وما فيكي ما تعشقيه لعصام. أنا بعرف، أنا خيي وبعرف. أنا أكيد إنه نفسك بالسما مثل ما كانت نفسك على الأرض بتجنن، ومصدر فرح ومصدر عنفوان ومصدر مثل ما بيقولوا تفاؤل. كل مين بيعرفك بحس الحياة حلوة من خلال حديثه وبسمته وشاشته. هالحادث المؤلم واللي كل الناس توقفت عنده، إن شاء الله يكون مثل ما عصام بده إياه ومثل ما أهله بدهم إياه، يكون بداية لنعالج أمورنا بطريقة مختلفة، للاستهتار بأرواح الناس على الطرقات تكون غير ما هي اليوم. نحن بموسم باك، يمكن عمر يسوع المسيح انصلب وطلع على السما، نستفقد له، بس هو عودنا على طول ابتسامة، رح نضل نبتسم نحن وعم نفكر فيه. صار عنا شاب ملاك بالسما بيبعث لنا سلام من فوق، وكأصحابه وأخوته رح نضل حد وسام نعزيه، ونحن معزيين أساساً إنه مات بيوم عيد الرحمة الإلهية يلي الأبواب فيها للسما والجنة بيكونوا مفتوحين. سبقنا تيرجعنا على طريق الإيمان. بتصور إنه اليوم هيدي أكبر برهان إنه نحن بحاجة لإيمان وبحاجة لصلاة. يمكن هيدا دوره كان إنه يسبقنا. شرفت عائلة عصام كل أصدقائه ومحبينه بعرسه بمسقط رأسه فيترون، فأصبح عريس بالسما تماما مثل ما أراد خيه وسام. ففارقنا عصام تاركا وراه غصة كبيرة وحرقة بالقلب، وتاركا أيضا وراه بسمة وذكرى جميلة وروح طاهرة. ما في كلام، ما في كلام، الله يصبر لهم أهلهم. نحن فقدنا خي، فقدنا خي وزميل وشاب. يعني كل الحكي ما بقى ينفع، فقدناه، رح يضل معنا بقلبنا أكيد، بس إنه فقدناه، مش رح يعيش بيناتنا، مش رح نفرح نحن وياه، مش رح نضحك مع ضحكاته. لإلي موت ما له معنى، خطفوا للأمير عصام، وكلمة وسام كانت كتير مؤثرة ورسالة. رح بتضل روحك معنا وضحكتك وابتسامتك، وما رح نحزن لأنه هيدا يوم فرح. أنت رحلت بيوم مقدس، هيدي ميتة مقدسة، أنت نفسك رح تكون بالسما ملاك. أنت صلي لنا، مش نحن رح نصلي لك. بس فنك باقي، أدبك، احترامك للناس، حبك للناس، ابتسامة اللي أنت كنت بترسمها على وجوه الناس. أنا بهني وسام على إيمانه عن جد. اكتشفت إنه إذا عصام عنده نص إيمان وسام أكيد هو بالجنة. عصام صار ملاك ورح نشتاق له كثير، وأنا مأكدة إنه هلا عم يضحك من فوق بس. ناطر المح عينيكي ولاقيكي واركض ليكي، ناطر المح عينيكي ولاقيكي واركض ليكي، بالغمورة طفي الأشواق وحس الصبح بقلبي فاق، نسيم شو دقت فراق وغربي وهموم وسفر. ابن، أخ، صديق، حبيب، عريس، مغني، ممثل مبدع وفنان مميز، ترك بصمة كبيرة بكل عمل شارك فيه. هيدا هو باختصار عصام بريدي اللي رح تبقى ذكرى خالدة إلى الأبد. أنا بشكركم من كل قلبي، بشكر كل إنسان بحبنا، لأنه المحبة ما بتنشرى، المحبة بتنكسب. بابا، أنت اللي وصلتنا نكون هون بنهار من الأيام، وأنت يا ماما اللي خليتينا نكون نحصد هالمحبة من الناس.